السلام عليكم. بعد دوري ابطال اوروبا وديربي الاهلي والزمالك وماتشات التوقعات وكل الحاجات الكتيره دي، وبعد المجهود البدني العنيف اللي احنا عملناه في الحلقات، متوقع يجي لنا شد عضلي. ايه هو الشد العضلي؟ ببساطه الشد العضلي هو انقباض مفاجئ للعضله، وبالمناسبه هو لا ارادي، انت مش بمزاجك، انت بتكون نايم في امان الله وفجاه تصحى من شده الالم على شد عضلي، قاعد بتعمل التمارين بتاعتك وفجاه يجي لك الالم وشد عضلي، راكب العجله مثلا وبرده يجي لك شد عضلي. هو الموضوع بشكل عام مش مؤذي، ولكن العضله اللي بيحصل فيها شد او بيحصل فيها الجزء او المشكله دي ما بتبقاش قادر تحركها من الاساس. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن الاعراض والاسباب والعلاج باذن الله، وازاي احمي نفسي منها، واربع اكلات باذن الله لو كلتهم هيقللوا لك كتير من الشد العضلي. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. بالنسبه للاعراض، هو معظم التشنجات بشكل عام بتكون في عضلات الساق، خاصه السمانه. لازم تاخد بالك انك بتحس بتشنج في العضله واحساس بكتله عضليه او بكتله من الالياف العضليه متكونه تحت الجلد. بتحس ان رجليك في كوره ضخمه كده جواها، العضله ماسكه بتاكل في نفسها. ركز مع الفيديو اللي انا بعرضه دلوقتي، شايف العضله بتاكل في نفسها ازاي، او في انقباض قوي فيها ازاي رغم ان هو قاعد مكانه. وخد بالك بقى هنا معلومه مهمه، ان عاده الشد العضلي بيختفي في ثانيه او مش في ثانيه، بعد فتره صغيره بيختفي، لكن لازم اخد بالي انه لو بيتكرر في حاجه من اللي هقولهم دول لازم اشوف دكتور. اول حاجه ان هو بيتكرر باستمرار معايا على الفاضي وعلى المليان موجود. تاني نقطة ان انا بعمل الحاجات سواء تمارين الاستطالة، باكل الحاجات اللي بتظبط لي الموضوع، متجنب كل المشاكل، كل ده هقول لك عليه ان شاء الله معايا في الحلقة. ورغم كل ده بيجي لي برضه تشنج او شد عضلي مصاحب ليها احمرار في الجلد وورم. فانا عندي مثلا السمانة مصاحب ليها احمرار في الجلد وورم وشد عضلي، لا ابدا اقلق وابدا اشوف دكتور. مفيش اي سبب يستدعي ان يبقى في شد عضلي وبيجي لي شد عضلي. يعني ايه مثلا؟ يعني متجنب الاسباب اللي هقولها، متجنب الريسك فاكتور او الحاجات اللي الخطره دي، ورغم كده بيجي لي. طب ايه الاسباب؟ الاسباب بكل وضوح كده افراط في استخدام العضله. لعبت كتير النهارده، فلان الفلاني لعب الماتش 90 دقيقه وبدانا الاكسترا تايم وبعد 10 دقائق جاله شد عضلي. ليه؟ لانه قعد مده اكتر من اللي اللاعب متعود عليها اصلا. الجفاف، فلما الجسم يبدا يفقد جزء من الميه اللي فيه يبدا يسبب له مشكله، طبعا ميه ومعادن احنا بنتكلم عنها باذن الله. ثالث نقطه المزق اللي في العضله، فلو انا عندي مزق في عضله وارد جدا انه يسبب لي شد عضلي بعد كده. واقف فتره طويله او قاعد فتره طويله، لما بتقف فتره طويله وتقعد فتره طويله انت بتشغل عضلات معينه في وضعيه معينه فتره طويله، يعني ده يعتبر اول سبب اللي هو الافراط في الاستخدام العضله، يعني هو الوقفه الكتير او القعده الكتير. هو كل دي اسباب احنا بنشوفها ووارد جدا، ولكنه ممكن يكون مصاحب لميديكال كونديشن او لحاله طبيه. فمثلا عندي ان اديكويت بلاد سبلاي، ما عنديش امدادات دمويه كافيه توصل للعضله. زي ما اتكلمت على اللاعب لما يجي يلعب كوره بيلعب فتره طويله عمال يلعب، فالعضله شغاله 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 وبيوصل لها امداد دموي، عمال يوصل لها دم عشان تشتغل، وفجاه الامداد الدموي يقل، فبالتالي العضله تتعب فيحصل له ماسل فاتيج او منها الماسل كرامب او الشد العضلي. تاني حاجه ضغط على العصب زي اللمبر ستينوزز. اللمبر او المنطقه القطنيه في الخلف، يعني لو حصل فيها ستينوز او ضيق في القناه اللي بيمر منها الحبل الشوكي بتبدا تحس بشد عضلي وانت ماشي، ويزيد اكتر لو مشيت فترات طويله، ويقل لما تميل جسمك لقدام، لما تاخد الفليكسد بوزيشن او الوضعيه اللي قدام بجسمك كده يبدا الشد العضلي يقل، يبدا الالم يقل. ده لو في ضغط عصب. ثالث حاجه نقص المعادن في الجسم، وده برضو بترجع لنقطه الجفاف. المعادن زي الكالسيوم والبوتاسيوم والمغنيسيوم، واللي هكلمك على الاربع اكلات اللي بيحتووا بنسبه كبيره على البوتاسيوم والمغنيسيوم والكالسيوم، المساعدين جدا في تقليل الشد العضلي والمساعدين في انقباض العضله من الاساس. بالنسبه لعوامل الخطر، يعني ايه عوامل الخطر؟ هي مش اسباب، بس هي حاجات بتزود احتماليه الاصابه، زي الحمل نتيجه انك بتفقد مواد او معادن مهمه جدا زي البوتاسيوم مثلا اثناء الحمل او المغنيسيوم. تقدم السن، لان مع مرور الزمن او مع مرور العمر بيبدا العضله او الكتله العضليه تقل في الحجم، وبالتالي يحصل ان العضله تتعب بسرعه فيحصل لها ماسل كرامب او شد عضلي. الجفاف، والجفاف هنا مشابه لنقطه الاسباب زي ما قلنا، ولكن لانه بيفقد معادن مهمه اتكلمنا عنها قبل كده. فلما يحصل جفاف زي لعيبه الكوره مثلا في الفتره الاخيره خاصه بعد الكورونا ولما بدا يتلعب المباريات في الصيف، بعد 30 دقيقه بيحصل وقت يقول لك ان اللعيبه بتشرب ميه. ليه؟ علشان ما يوصلوش لمرحله الجفاف اللي هتبقى تكون وتعمل اصابات عضليه كتير بعد كده. بعض الحالات الطبيه مثلا زي اضطرابات الاعصاب، الكبد، الغده الدرقيه، السكر، اجركم الله جميعا يا رب باذن الله. طيب بالنسبه للعلاج، اولا تمارين استطاله، ولازم باخد بالي قوي ان تمارين الاستطاله هنا بعملها لو جالي شد عضلي، بعملها لو قبل ما العب
ماتش مثلا او حاجه. تمارين الاستطاله مهمتها انها بتحميك من الشد العضلي، بتحميك من الاصابات العضليه، فلازم ناخد بالنا من النقطه دي. تاني حاجه الجفاف، والجفاف هنا لو وصلت الجسم لمرحله الجفاف يبدا يفقد حاجات معينه او حاجات مهمه من الجسم ويحصل لك مشكله، فبالتالي لازم تشرب ماء باستمرار. خد لي لفه كده على الاكسرسايز وتعالى تاني. التمرين الاولاني هنتكلم عن الكاف ماسل او السمانه، واخد لي بالك من السهم، وده اهم تمرين لان زي ما قلنا السمانه هي اكتر حاجه عرضه ان هي يحصل لي فيها مشكله وان يحصل فيها شد عضلي. بحط ايدي على الحيطه بالشكل ده وركز على الرجل الشمال للراجل اللي واقف رامي حمل جسمه كله لقدام على مشط رجليه من غير ما يرفع كعب رجله، واخد بالك اللون الاحمر هو ده احساس اللي انت هتحسه لما تيجي تعمل التمرين ده. بتعمل التمرين لمدة 30 ثانية 3 مرات، 30 ثانية وتريح، 30 ثانية وتريح، 30 ثانية وتريح، دي في المرة الواحدة. بتعمله من 3 ل 5 مرات على مدار اليوم. تاني واحد بتنام على جنب بالشكل ده وبتشد رجليك عليك، واخد بالك ان الركبة ما رجعتش لورا، الركبة ما زالت بنفس التوازي مع الرجل اللي تحت، واخد بالك الشد فين؟ المنطقة الحمراء فين بالظبط؟ نفس الكلام 30 ثانية من 3 ل 5 مرات. التمرين ده بتعمل استطالة للعضلة الضامة، بتقعد بالشكل اللي انت شايفه ده وتبدأ تفتح رجليك بالشكل ده، او هو نفس التمرين اللي فات، بتنام على ظهرك وتحاول تفتح رجليك بالشكل ده، تحاول تبعدها عن بعض بالشكل اللي انت شايفه قدامك ده، او بتقعد بالشكل اللي انت شايفه ده وتحاول توصل بايديك لمشط رجلك وتشده عليك. ركز رجليك عامله ازاي، ركز ان ظهرك وراسك ما حاولوش يميلوا لقدام عشان يوصلوا، انت ظهرك ثابت شويه وايدك هي اللي بتحاول توصل، مع العلم انك رجليك مفروده. طبعا لو قدرت تعمل التمرين اللي فات بتعمل التمرين الثاني بالشكل ده، انك بتفتح رجليك الاثنين وتحاول توصل لهم بالشكل ده، وده انت بتعمل استطاله للعضله الضامه وللعضله الخلفيه في نفس الوقت. استخدام الحراره، يعني انا مثلا بعد مجهود كبير في الملعب او حاجه بتروح تاخد دش دافي جميل يقلل اي تعب في العضله، الدش الدافي او الميه الدافيه على جسمك بتقلل من حدوث الشد العضلي. طيب ايه الاطعمه اللي تقلل لي حدوث الشد العضلي؟ اول واهم حاجه الموز، الموز لاحتوائه على البوتاسيوم واللي اتكلمت عنه ان هو من المعادن المهمه اللي هي بتساعد على انقباض العضله وبتقلل لي من الشد العضلي، الموز. تاني حاجه البطاطا الحلوه، ميزه البطاطا الحلوه ان هي بتحتوي على 6 اضعاف البوتاسيوم الموجود في الموز، تخيل بطاطا حلوه فيها 6 اضعاف البوتاسيوم، فبالتالي هي مهمه جدا. طبعا خد بالك انك تبقاش مريض سكر وتروح تاكل موز وبطاطا حلوه، كارثه، انت بتاكل الحاجات اللي فيها اقل شويه. الحليب، والحليب لاحتوائه على مواد غذائيه مهمه جدا، البطيخ، الشمام، البرتقال لاحتوائهم على نفس المعادن اللي اتكلمت عنها في اللي فاتوا قبل كده. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل شير للفيديو بينك وبين صحابك، خاصة وان الشد العضلي بتشوفه انت شخصيا عليك، بتشوفه مع اصحابك في الملعب، بتشوفه على ناس كتير قريبين منك، اعمل شير عشان غيرك يستفيد. كان معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي، وبس كده، سلام عليكم.